السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا لاباس وكاع بصحة جيدة. فيديو المنتظر اللي كنت وعدتكم به، قلت لكم راح ندير لكم فيديو المشتريات تاوعي اللي كنت شريتهم لوليداتي للدخول المدرسي. يعني عارفه فيديو متاخر، بصح هكا ممكن تستفادوا منه، ممكن هكا تشوفوا المشتريات اللي كنت شريتهم لوليداتي. المهم البنات اللي اول مرة يدخلوا القناة مرحبا بكم كامل كامل، ما تنسونيش غير بال j'aime و abonner وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما جديد. commentaire شباب كيما نتوما، ويلا نبداو في الفيديو وفي المشتريات. طبعا الادوات راهم باينين، شوية ادوات هكا، يعني ما شريتش حوايج بزاف، يعني مازال ما كملتش، بصح يعني نستناهم حتى يجيبوا la liste ونكمل لهم. يعني شريت غير حوايج خفاف ظراف. دوك نوريكم. نبداو بالملابس. اول حاجة كما قلت لكم كنت كاين شي حوايج تاع promotion كنت شريتهم، وكاين شي حوايج شريتهم عادي من يعني بالثمن تاعهم. هنايا نبداو بالطابليات. كانت شوفوا انا عندي زوج بنات والولد. بنتي الصغيرة تقرا السنة الزوجة، هذا هي كنت شريت ليها طابليه. وولدي الكبير يعني عنده هاد ال quatrième année هاد الخطرة ثاني شريت له الطابليه. بصح بنتي عندها ال cinquième année ولا الخامسة، عندها يعني العام اللي فات كنت شريت ليها ال cartable وشريت ليها الطابليه، وكانت عندها وحده من قبل، يعني عندها زوج صايب يعني يكفوا يجوها وكل شيء. ما بغيتش نكثر بزاف هاد الحوايج، يعني ممكن يصغروا كل شيء، وكل عام رانا نزيدو نشرو لهم. هنايا كما بنتي هذه الصغيرة طابليتها كاع صغار، صغروا عليها، شريت ليها هذه وممكن نزيدها واحدة اخرى. شريت ليها غير واحدة. هذه هي. هنايا عندي الطابليات كما قلت لكم، اول حاجة اللي كنت شريتهم كما قلت لكم شريت زوج. هنايا نبدا لكم بولدي. هنايا شرا هاد ال survêtement ثاني كما قلت لكم، كان شرا هاد ال survêt وشرا سروال واحد اخر ثاني، نفس يعني qualité كيما ال survêt، بصح يتلبس سروال وكل شيء. هذه هي. المهم شرا زوج تبديلات وال training، هذه هي. وال training طبعا والجوارب يعني اكيد شريت ليهم. هذه هي ال training اللي شراها كما قلت لكم، هذه هي ال training اللي شراها. هكا راح تبان. هذه كاينه هذه survêt شريتها لبنتي الصغيرة كما قلت لكم تقرا السنة الزوجة، ثاني هي كان خاصها survêt شريت ليها هذه، شريتها ب 120. ال survêt تاع الولد شريتها ب 250، ترينيكا ب 200,000، والطابليات 50,000 50,000. وهذه كما قلت لكم 120,000 شريتها صغيرة، يعني normalement 8 l'âge 10 شريتها 10، بصح تجي لبنتي هذه تقرا السنة الزوجة. كنت شريت ثاني الترينيكا هذه تاع sport، هذه لبنتي الكبيرة، هذه غير تاع sport يعني نلعبوا فيها الرياضة كما نقولوا. هذه كان دارهم واحد 50,000، ماهمش غاليين هاد النوعية. كنت زدت شريت ليهم هاد التريكويات يديروا 100,000 الواحد، البناتي في زوج شريت ليهم. هذا للكبيره qualité شابه وبزاف وملاح، يعني ملاح للخريف وملاح حتى للشتاء، ماهمش باردين وماهمش غلاط تاني بزاف. هذه البنتي الكبيرة وهذا البنتي الصغيرة. هو شريت لهم نفس اللون بصح مختلفين، يعني هذا فيه ديكور وحده وهذا فيه ديكور وحده، هذا داخله النمري كيما نقولوا. هادو هما. هذه هي. درك هنايا ندخلوا الحوايج لل promotion اللي كنت شريتهم من ال promotion اللي كانوا نقصوا منهم وشريتهم لهم. هما حوايج تاع الصيف، يعني كنت معوله يدخلوا فيهم. على حسب الجو. الا كان الجو مازال سخون ومازال الحمان وكل شيء يلبسوهم، الا كان البرود نلبسهم هادو مع السراويل. هنا السراويل مازال ما شريت ليهمش البنات، دوك نشري لهم السراويل مع هاد التريكويات. هنايا ال promotion كما قلت لكم، هنايا هاد التريكو مع هاد السرواله. هنايا كل وحده شريت ليها تريكو مع سرواله، يجوا مع بعض هكا tenue مع بعض، تريكو والسروال تاعها. كل وحده normalement هاد الباج مع هذه، وهاد ال rose مع هذا، كيما هكا يتلبسوا. المهم نهار الدخلة ان شاء الله راح نصورهم لكم واش يكونوا لابسين، ان شاء الله ربي يوصلنا لهذاك النهار ان شاء الله. شوفوا كتانهم بزاف شباب، هما كانوا يديروا 200,000، يعني في العيد الكبير وكل شيء كانوا يبيعوا فيهم 200,000. شوفوا التريكو تاعهم تاني شباب بزاف. داروا لهم promotion ردوهم 50,000، يعني شوفوا من 200,000 حتى ل50,000. من داروا لهم promotion كنت شريت ليهم زوج كيما راكم تشوفوا، نفس ال qualité ونفس style، برك les couleurs بدلت ليهم. هذه جبت ليها blanc في ال rose، وهذا beige. décor normalement نفس الديكور في التريكو. اما هنايا درتهم لكم كيما هكا باش تشوفوهم مليح، هكا يجوا مع بعض نيشان. هذه هي هنايا كما قلت لكم. اول حاجة هاد السروال ولا التريكو، هنا ال blanc هذا مع البيج، يعني كي شفت l'âge لقيتهم هذا مع هذا، وال rose مع هاد ال beige، وال promotion الزوجة هاد les robes. Les robes هادو كنت صورتهم لكم في الفيديو السابق، دوك نحط لكم الفيديو نتاعهم، راهم لابسينهم وكل شيء. هنايا هاد les robes تاني كانوا promotion، كانوا 200,000 تاني هما ولاو 250 ورجعوهم 100,000. هادو هما les robes كما قلت لكم. هذه الروبه تاع بنتي الصغيرة، وهذه تاع بنتي الكبيرة. دوك نحط لكم الفيديو تاع مي كانوا لابسينهم، تشوفوهم احسن، يعني من ملبوسين يبانوا خير من هكا، وثاني qualité شابه وبزاف شابين. المهم ندسهم حتى الصيف الجاي ان شاء الله ويلبسوهم. هذه هي. هادو هما البنات les robes اللي كانوا شراوهم، قلت لكم نوريهم لكم في فيديو احسن، ملبوسين يبانوا احسن من تشوفوهم غير هكا. هادو هما، ان شاء الله يكونوا عجبوكم، شابين بزاف برك، ان شاء الله ما يكونش البرود. وطبعا الاكسسوارات هادو هما البنات اللي عندها البنات دائما لها كيما هكا. كنت شريت لهم هاد المساسيك هنايا، هادو هكا ب10,000 normalement، 10,000 هكا شريتهم راني في شحال هكا، مساسيك ب les couleurs وكل شيء. وهاد الاستيكات ثاني نبغي ال noir بزاف، ال noir يخرج مع كاع الملابس، ماشي كيما les couleurs الاخرين هكا. مازال نشري لهم، يعني هادو غير كنت شريتهم لهم راني في شحال ودسيتهم، ومازال نعاود نزيد نشري ليهم. نروحوا دركا للادوات. الادوات هنايا يعني كما قلت لكم غير شريت عشوائي وصاي. كما الكايات هنايا كنت شريت هكا 96، 120، 64 quantité هكا وصاي، زعما ماشي مانيش عارفه القوائم وكل شيء، حتى يجيبوا القوائم وعاد نكمل لهم واش خاصهم. المهم هادو يتحقوهم كاع، يتحقوا 120، يتحقوا 96، يتحقوا 64، يعني مع انا عندي 3 يقروا كاع نتحقوهم. والحوايج اللي خاصين نزيدوهم من بعد. ادوات تاني كما قلت السنة الزوجة هذه قريصات وخشيبات والعجين باين، كنت شريت لهم هاد اللانجات يدوهم معاهم في الصاك تاعهم نهار الدخول. والالوان هادو هما زعما الحوايج اللي كنت هذه المساحة تاع اللوحة. هذه ال à gomme ولا منجارة منجارات. يعني انا شريت ليهم غير ما نشعفه وين راهم، مش حاطينهم مع بعض. كمن هادو شريت زوج تاع لبناتي، ولدي شريت له ال normal عادي، ما راه كبير وكل شيء. هما خيروهم، يعني هاد الادوات هما خيروهم. الالوان تاني كاع شريت ليهم وحده وحده، الهادو تاني شريت ليهم كاع وحده وحده. مدور ولا كما نسموه، الاقلام والمسطرات. كما قلت لكم الالوان هنايا كنت شريت لهم تاني كاع هادو تاع 12 تاع 24، كاع شريت لهم وحده وحده، كل وحده الادوات تاعها ما يتخلطوش. وشريت لهم الكتوبه تاع الانشطة ثاني، غير الانشطة خاطش الكتب العاديين يعطوهم لهم في l'école. هذه هي كتب تاع السنة الخامسة والكتب تاع السنة الثانية. هذه هي. ان شاء الله ربي يوفق وليداتنا ويوفق جميع التلاميذ، ودخول مدرسي موفق للجميع ان شاء الله، وكاع لوليداتكم وبصحاتهم ان شاء الله الدخول المدرسي. وطبعا هاد المشتريات كاع غير اضافيين، يعني انا غير بغيت نشارككم بهم وخلاص، ونحط لكم فيديو خفيف ظريف ثاني باش ما نغيبش عليكم بزاف. راني نغيب، على بالي بلي راني نغيب بزاف. بغيت نشارككم مشترياتي، واش يعني غير حوايج خفاف، مازال ما كملتش، وحتى الملابس ومازال ما كملتش، يعني مازال خاصهم les survêts تاع ال sport، خاصهم ترينيغات تاع الدخول، يعني مازال نشري لهم سراويل والترينيغات، يعني مازال خاصني صوالح. كل يوم راني نخرج، كل يوم راني نشري، كل يوم، يعني هذه هي الحالة العادية للامهات قبل الدخول دائما، ولا قبل العيد، ولا قبل اي حاجة، اي مناسبة تكون هي اللي واقفة على وليداتها، وربي يوفقهم ان شاء الله. دعوا لي برك، دعوا لي بالنجاح لوليداتي هادو، السنة الخامسة والسنة الرابعة متوسط، ادعوا لهم دعوه تاع خير، كتبوا لي في les commentaires ان شاء الله ربي ينجحهم. وهذه هي. إيه، نجح تاني بنتي هذه السنة الزوجة، ان شاء الله تاني هي ربي ينجحها وينجح لكم وليداتكم كاع اللي عندهم ال BEM وال cinquième هذا العام، ان شاء الله ربي ينجحهم ويعوضهم خير ان شاء الله، ويعوض لهم التعب تاعهم خير ان شاء الله. يلا ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، فيديو خفيف ظريف، طليت عليكم بحاجة خفيفة. ان شاء الله ما نكونش ثقيلة عليكم. وهذه هي، الى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله، سلامه.